شهر، شهر ونص تقريبا، خابرته، لانه تعرف اوروبا تحكي ويا مدرب عادي، تخابر مدرب عادي، تدز له message عادي. فانا فكرت، قلت خلي اجرب اخابره، اشوف شنو اللي دا يشوف، يعني دا يشوف لعباتي، شنو اللي يعني دا يخليك يعني ما تجيبني للمنتخب. قال: انت تريد تلعب للمنتخب؟ قلت له: طبعا اريد العب للمنتخب. قلت له: كل ما اشوف يعني القائمة واسمي ما موجود، يعني احس شلون اقول لك، يعني ضوجه ضوجه. يعني طبعا احب العراق، يعني منو يروح؟ ها، منو كان يقول لك اياها احمد؟ ارجع لك على الاتصال مع كاساس. اي، كمل. زين، فحكينا وقال لي يعني اكون صريح وياك، لعباتك مدى اقدر اشوفهن على القنواتات وهاي. زين، قلت له: انا اقدر يعني ادز لك هسه خمس ست لعبات وانت اقعد شوفهن. احمد، شنو قال لك كاساس بعد ما دزيت له مبارياتك وشاف مستواك؟ قال لي تفاجئ، قال لك انت تريد؟ عود يعني سامع او قاري، ما اعرف، بس قال لي: اني جدا فرحان احمد، انت خابرتني ولا تقول لي هالحكي. انا مستغربت، يعني فرحان بانه اقول له دا اريد العب للعراق، للمنتخب العراقي.